المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنستأنف بإذن الله عز وجل المجلس الثالث لهذا اليوم، وسننهي المجالس بنهاية هذا الكتاب. تفضل. المحلة على قتل غيرهم أو واحد منهم. كتاب المعاقل هي جمع معقولة وهي دية، وكل دية وجبت بنفس القتل على العاقلة، وهي أهل الديوان إن كان القاتل منهم تؤخذ من عطاياهم في 3 سنين، فإن خرجت العطايا في أكثر من 3 سنين أو أقل أخذ منها. ومن لم يكن ديوانيا فعاقلته قبيلته تقسم عليه في 3 سنين، لا يؤخذ من كل في كل سنة إلا درهم أو درهم وثلث، فلم يوجد كل واحد من كل الدية في 3 سنين على 4، فإن لم تتسع القبيلة لذلك ضم إليهم أقرب القبائل نسبا على ترتيب العصبات، والقاتل كأحدهم. وعاقلة المعتق قبيلة مولاه، ويعقل عن مولى الموالاه موالاه وقبيلته، ويعقل عن مولى الموالاة مولاه وقبيلته، ولا تعقل عاقلة جناية العبد والعمد وما لزم صلحا أو اعترافا إلا أن يصدقوه، وإن جنى حكم على عبد خطأ فهي على عاقلته. كتاب الوصايا. الوصية تمليك مضاف إلى ما بعد الموت، ومستحبة وتصح بما زاد على الثلث ولا لقاتله، ووارثه إن لم تجز الورثة، ويوصي المسلم الذمي بالعكس، وقبولها بعد موته ردها وقبولها في حياته، وندب النقص من الثلث، وملك بقبوله إلا أن يموت الموصى له بعد موت الموصى قبل قبوله، ولا تصح وصية المديون إن كان دينه محيطا. والصبي والمكاتب، وتصح الوصية الحمل وبه إن ولدت لأقل مدته من وقت الوصية، ولا تصح الهبة له، وإن أوصى بأمة إلا حملها صحت الوصية والاستثناء، وله رجوع عن الوصية قبل ما فعل بأن باع أو وهب أو قطع الثوب أو ذبح الشاة، والجحود لا يكون رجوعا. باب الوصية بثلث المال. أوصى لذا بثلث ماله ولآخر بثلث ماله ولم تجز الورثة فثلثه لهما، وإن أوصى لآخر بسدس ماله فالثلث بينهما 3، وإن أوصى لأحدهما بجميع ماله ولآخر بثلث ماله ولم تجز الورثة فثلثه بينهما نصفان، ولا يضرب الموصي له بأكثر من الثلث وإلا في المحاباة. ولا يضرب الموصى له بأكثر من الثلث إلا في المحاباة. والسعاية والدراهم المرسلة. وبنصيب ابنه بطل، وبمثل نصيب ابنه صح، فإن كان له ابنان فله الثلث، وبسهم أو جزء من ماله فالبيان إلى الورثة. قال سدس مالي لفلان، ثم قال له ثلث مالي، له ثلث ماله، وإن له ثلث مال، وإن قال سدس مالي لفلان ثم قال له سدس مالي، له السدس، وإن أوصى بثلث دراهمه أو غنمه وهلك ثلثاه له ما بقي، ولو رقيقا أو ثيابا أو دورا له ثلث ما بقي، وب1000 وله عين ودين فخرج 1000 من ثلث العين يدفع إليه وإلا في ثلث العين، وكلما خرج شيء من الدين له ثلثه حتى يستوفي الألف، وبثلثه لزيد وعمرو وهو ميت فلزيد كله، ولو قال بين زيد وعمرو لزيد نصف، وبثلثه له ولا مال له ثلث ما ملكه عند موته، وبثلثه لأمهات أولادهن 3، وللفقراء والمساكين لهن 3 من 5، وسهم للفقراء وسهم للمساكين، وبثلثه لزيد وللمساكين لزيد نصفه وله النصف، وب100 لرجل 100 لآخر فقال لآخر أشركتك معهما له ثلث كل 100، وب400 له 200 لآخر فقال لآخر أشركتك معهما له نصف مالك،
كتاب الوصايا والثلثان للورثة، وقيل لكل صدقوه فيما شئتم وبقي من الثلث فللوصايا. ولأجنبي وارث له نصف الوصية وبطلت وصيته للوارث. وبثياب متفاوتة لثلاثة فصاع ثوب ولم يدر أي، والوارث يقول لكل هلك حقك بطلت، إلا أن يسلموا ما بقي فلذي الجيد ثلثان، ولذي الرديء ثلثان، ولذي الوسط ثلث كل. وببيت عين من دار مشتركة وقسم ووقع في حظيفة والأمور صالح، وإلا مثل ذبعه والإقرار مثله، وبألف عين من مال آخر، فأجاز رب المال بعد موت الموصي ودفعه وصح، وله المنع بعد الإجازة، وصح إقرار أحد الاثنين بعد القسمة وصية أبيه في ثلث نصيبه. وبأمة فولدت بعد موته وخرج من ثلثه فله ملا، وإلا أخذ منها ثم منه، ولابنه الكافر والرقيق في مرضه فأسلم وعتق بطل كهبته وإقراره. والمفعل والمفروج والأشل والمسؤول إن تطاول ذلك فلم يخف منه الموت فهبته من كل المال، وإلا فمن الثلث. باب العتق في المرض، تحريره في مرض محاباة وهبته وصية ولم يسع إن أجيز، فإن حاب فحرر فهي أحق وبعكسه استوي. وإن أوصف أن يعتق عنه بهذه 100 عبد فهلك منها درهم لم تنفذ، بخلاف الحج. وبعتق عبده فمات فجنى ودفع بطلت. وإن فدي لا وبثلثه لزيد وترك عبدا فادعى زيد عتقه في صحته والوارث في مرضه، فالقول الوارث لا شيء لزيد إلا أن يخرج من ثلثه شيء أو يبرهن على دعواه. ولو ادعى رجل دينا العبد عتقا وصدقهما الوارث سعى في قيمته وتدفع إلى الغريم. وبحقوق الله تعالى قدمت الفرائض وإن أخرها كالحج والزكاة والكفارات. وإن تساوت في القوى بدأ بما بدأ به. وبحجة الإسلام يحج عنه رجلا من بلده يحج راكبا، وإلا فمن حيث يبلغ. ومن خرج من بلده حاجا فمات في الطريق وأوسب أن يحج عنه من بلده، والحاج عن غيره مثله. باب الوصية الأقارب وغيرهم، جيرانه ملاصقوه وأصهاره كل ذي رحم محرم من امرأته، وأختانه زوج كل ذي ذات رحم محرم منه، وأهله زوجته، وآله أهل بيته، وجنسه أهل بيت أبيه. وإن أوصى لقاربه أو لذوي قرابته وليرحمه ولينسبه فهي فالأقرب من كل ذي رحم محرم منه، ولا يدخل الوالدان والولد والوارث، وتكون لاثنين فصاعدا. فإن كان له عمان وخلان فهي لعميه، ولو عم وخلان له النصف لهما النصف، ولو عم وعمة استولى، ولولد فلان للذكر والأنثى على السواء، ولورثة فلان للذكر مثل حظ الأنثيين. باب الوصية بالخدمة والسكنة والثمن، وتصح الوصية بخدمة عبده وسكن داره مدة معلومة وأبدا، فخرج عبد من ثلثه سلم إليه ليخدمه، وإلا خدم الورثة يومين والموصى له يوما، وبموته يعود إلى ورثة الموصي. ولو مات في حياة الموصي بطلت بثمرة بستانه فمات فيه ثمرة له هذه الثمرة، وإن زاد أبدا له هذه وما يستقبل كغلة بستانه، وبصوف غنمه وولدها ولبنها له الموجود عند موته قال أبدا أو لا. باب وصية الذمي، ذمي جعل داره بيعة أو كنيسة في صحته فمات، فهم يرث ما أوصى بذلك لقوم مسمين فهو من الثلث، وبداره كنيسة لقوم غير مسمين صحت، كوصية حربه المستعمل بكل ماله لمسلم أو ذمي. باب الوصي وما يملكه، أوصى إلى رجل فقبل عنده ورد عنده يرتد وإلا لا، وبيعه تركته كقبوله، وإن مات فقال لا أقبل ثم قبل صح إن لم يخرجه قاض قال لا أقبل. وإلى عبد وكافر وفاسق بدل بغيره، وإلى عبده وورثته صغار صح وإلا لا. ومن عجز عن القيام بها وضم غيره إليه، وبطل فعل أحد الوصيين في غير التجهيز وإشراء الكفن وحاجة الصغار والاتهاب لهم، ورد وديعة عين، وقضاء دين، وتنفيذ وصية معينة، وعتق عبد عين، والخصومة في حقوق الميت. ووصي في التركتين، وتصح قسمته عن الورثة مع الموصى له ولو عكس له، فلو قسم الورثة وأخذ نصيب الموصى له فضاع رجع بثلث ما بقي. وإن أوصى الميت بحجة فقاسم الورثة فهلك ما في يده أو دفع إلى من يحج عنه فضاع في يده حج عن الميت بثلث ما بقي، وصح قسمة القاضي وأخذه حظ الموصى له إن غاب. وبيع الوصي عبدا من التركة بغيبة الغرماء، وضمن الوصي إن باع عبدا أو أوصى ببيعه وتصدق بثمنه إن استحق العبد بعد هلاك ثمنه عنده، ويرجع في تركة الميت ثمن الطفل إن باع عبده واستحق وهلك الثمن في يده، وهو على الورثة في حصته، وصح احتياله بماله لو خيرا له، وبيعه وشراؤه بما يتغابن، وبيعه على الكبير في غير العقار ولا يتجه في ماله. ووصي الأب أحق بمال الطفل من الجد، فإن لم يوصي الأب فالجد كالأب. فصل في الشهادة، شهد الوصيان أن الميت أوصى إلى زيد معهما لغت إلا أن يدعي زيد وكان الابنان، وكذا لو شهد لوارث صغير بمال أو لكبير بمال الميت، ولو شهد الرجلان لرجلين على ميت بدين 1000 وشهد الآخران الأولين بمثله تقبل، وإن كانت شهادة كل فريق بوصية 1000 لا. كتاب الخنثى هو من له فرج وذكر، فإن بان من الذكر فغلام، وإن بان من الفرج فأنثى، وإن بان منهما فالحكم للأسفل، وإن
فسهم. مسائل شتى: الإيماء والأخرس وكتابته كالبيان، بخلاف معتقد اللسان في وصية ونكاح وطلاق بيع وشراء وقول في حد غنم مذبوحة وميت، فإن كانت المذبوحة أكثر تحرى وأكل وإلا لا. لف ثوب نجس رطب في ثوب طاهر يابس فظهرت رطوبتها على الثوب الطاهر، لكن لا يسيل لو عسر لا يتنجس. رأس شاة متلطخ بدم محرق وزال عنه الدم فاتخذ منه مرقة جاز والحرق كالغسل. سلطان جعل الخراج لرب الأرض جاز، وإن جعل العشر لا، ولو دفع الأراضي المملوكة إلى قوم ليعطوا الخراج جاز، ولو نوى قضاء رمضان ولم يعين يوم صح، ولو عين على رمضانين كقضاء الصلاة صح، وإن لم ينوي أول الصلاة أو آخر الصلاة فعليه. ابتلع بزاق غيره كفر لو صدقه وإلا لا. قتل بعض الحاج عذر في ترك الحج. 14 مسألة بالفارسية: توزن من شذا فقالت شذم لم ينعقد. واصل يلا. توزن من شذا فقالت شذم لم ينعقد. خويشتن رازا من كردا نيذي فقالت كردا نيذم، وقال بذير فتم ينعقد. دختر خويشتن رابط صر من أرزاني دشتي فقال دشت لا ينعقد. منعوها زوجها عن منعها زوجها عن الدخول عليها ويسكن معها في بيتها نشوزا. طيب. ولا يسكن في بيت الغصب فامتنعت منه لا. قالت لا أسكن مع أمتك وأريد بيتا على حدة ليس لها ذلك. قالت مرى طلاق ده فقال ده كير وكرده كير، أو قال ده باد وكرده باد ينوى. ولو قال ده أست وكرده أست يقع نوى أو لا. ولو قال ده أنكار وكرده أنكار لا يقع وإن نوى. ويمرى نشايت قيامت أوهمه عمر لا يقع إلا بنية. حيلة زنان كن إقرار بالثلاث. حيلة خويش كن لا كابن ترى بخشيدم مرى جنك بزداق طلق سقط المهر وإلا لا. قال لعبده يا مالك أو لأمته أنا عبدك لا يعتق. برمن سوكا دأسكي إن كار نكنم إقرار باليمين بالله. وإن قال برمن سوكا بالله تعالى وإن قال برمن سوكا دأست بطلاق لزمه ذلك. فإن قال قلت ذلك كذبا لا يصدق. ولو قال مرى سوكا خان أسكي إنكار نكنم فهو إقرار باليمين بالطلاق. قال للبائع بهارا باسته فقال البائع باستهم يكون فسخا للبيع. العقار المتنازع فيه لا يخرج من يده. طبعا الترجمة موجودة في الحواشي اللي عندها الطبعة حقتي، لكن احنا نقرأ كما ورد في الكتاب. لا هي موجودة الترجمة في الحاشية، حاشية الكتاب. نعم. العقار المتنازع فيه لا يخرج من يده باليد ما لم يبرهن المدعي. عقار لا في ولاية القاضي لا يصح قضاؤه فيه. إذا قضى القاضي في حادثة ببينة ثم قال رجعت عن قضائي أو بدا لي غير ذلك أو وقعت في تلبيس الشهود أو أبطلت حكمي ونحو ذلك لا يعتبر القضاء ماضي إن كان بعد دعوى صحيحة وشهادة مستقيمة. خبأ قوما ثم سأل رجل عن شيء فأقر به وهم يرونه ويسمعون كلامه وهو لا يراهم جازت شهادته، وإن سمعوا كلامه ولم يروه لا. باع عقارا وبعض أقاربه حاضر يعلم البيع ثم ادعى لا تسمع. وهبت مهرها لزوجها فماتت فقال وورثته مهرها منه وقالوا كانت الهبة في مرض موتها فقال بل في الصحة فالقول لا. أقر بدين أو غيره ثم قال كنت كاذبا فيما أخرجت حلف المقر له على أن المقر ما كان كاذبا فيما أقر ولست بمبطل فيما تدعيه عليه. الإقرار ليس بسبب للملك. قال لآخر وكلتك ببيع هذا فسكت صار وكيلا. وكلها بطلاقها لا يملك عزلها. وكلتك بكذا على أني متى عزلتك فأنت وكيلي يقول في عزلها عزلتك ثم عزلتك. ولو قال كلما عزلتك فأنت وكيلي يقول رجعت عن الوكالة المعلقة وعزلتك عن الوكالة المنجزة. المنجزة. قبض مال الصلح شرط إن كان دينا بدين وإلا لا. ادعى رجل على صبي دارا فصلح أبوه على مال الصبي فإن كان للمدعى بينة جاز للمدعي بينة جاز إن كان بمثل قيمة أو أكثر مما يتغابن فيه. وإن لم تكن له بينة أو كانت غير عادلة له. قال لا بينة لي فبرهن أو لا شهادة لي فشهادة تقبل. للإمام الذي وله الخليفة أن يقطع إنسانا من طريق الجادة إن لم يضر بالمرة. ومن صدره السلطان ولم يعين بيع ماله فباع ماله صح. خوفها
والغدة والمثانة والمرارة والدم المسفوح والذكر. للقاضي أن يفرض مال الغائب والطفل والمخطر. صبي حشفته ظاهرة بحيث لا رأى سند أنه مختون، ولا تقطع جلدة ذكره إلا بتشديد ترك، كشيخ أسلم وقال أهل البصرة لا يطلق الختان ووقته 7 سنين. والمسابقة بالفرس والإبل والأرجل والرمي جائزة، وحرم شرط الجعل من الجانبين لا من أحد الجانبين. ولا يصلى على غير الأنبياء والملائكة عليهم الصلاة والسلام إلا بطريق التبع. والإعطاء اسم يجوز والمهرجان لا يجوز. لا بأس بلبس القلانس وندب لبس السواد، وإرسال ذنب العمامة بين كتفيه إلى وسط الظهر. وللشاب بالعالم أن يتقدم على الشيخ الجاهل حفظ القرآن يختم في كل 40 يوما. كتاب الفرائض يبدأ من تركة الميت بتجهيزه ثم دينه ثم وصيته، ثم تقسم بين ورثته، وهم الصنف الأول من الورثة ذو فرض أي ذو سهم مقدر، فللأب السدس مع الولد أو ولد الابن. والجد كالأب إن لم يتخلل في نسبته إلا في ردها إلى ثلث ما بقي، وحجب الأب فيحجب الإخوة. وللأم الثلث ومع الولد أو ولد الابن أو الاثنين من الأخوة والأخوات لا أولادهم السدس، ومع الأب وأحد الزوجين ثلث الباقي بعد فرض أحدهما. وللجدة وأن كثرت السدس إن لم يتخلل جد فاسد في نسبتها إلى الميت، وذات جهتين كذات جهة، والبعد تحجب بالقربة والكل بالأم. وللزوج النصف ومع الولد أو ولد الابن وإن سفل الربع، وللزوجة الربع ومع الولد أو ولد الابن وإن سفل الثمن، وللبنت النصف وللأكثر الثلثان، وعصبها الابن وله مثل حظها، وولد الابن كولده عند عدمه، ويحجب بالابن ومع البنت لأقرب الذكور كالباقي. وللإناث السدس تكملة الثلثين، وحجبن ببنتين إلا أن يكون معهن أو أسفل منهن ذكر فيعصب من كانت بحذاء ومن كانت فوقه ممن لم تكن ذات سهم وتسقط من دونه من دونه. والأخوات لأب وأم كبنات الصلب عند عدمهن، ولأب كبنات الابن مع الصلبية، وعصبهن إخوتهن والبنت وبنت الابن. وللواحد من ابن السدس وللأكثر الثلث ذكورهم كإناثهم، وحجبن بالابن وابنه وإن سفلوا بالأب والجد، والبنت تحجب ولد الأم فقط. الصنف الثاني من الورثة وعصبة أي من أخذ الكل إن انفرد والباقي مع ذي السهم، والأحق الابن ثم ابنه وإن سفل، ثم الأب ثم ابن الأب وإن علا، ثم أبو الأب وإن علا، ثم الأخ لأب وأم، ثم الأخ لأب، ثم ابن الأخ لأب وأم، ثم ابن الأخ لأب، ثم الأعمام، ثم أعمام الأب، ثم أعمام الجد على الترتيب، ثم المعتق، ثم عصبته على الترتيب. واللاتي فرضهن النصف والثلثان يصرن عصبة بإخوتهن لا غير، ومن يدلي بغيره حجب به سوى ولد الأم. والمحجوب يحجب كالأخوين أو الأختين يحجبان الأم من الثلث إلى السدس مع الأب، لا المحروم بالرق والقتل مباشرة واختلاف الدين أو الدار. والكافر يرث بالنسب والسبب كالمسلم، ولو حجب أحدهما فبالحاجب لا بنكاح محرم. ويرث ولد الزنا واللعان بجهة الأم فقط، ووقف للحمد حظ ابن، ويرث إن خرج أكثره فمات لا أقل. ولا توارث بين الغرق والحرق إلا إذا علم ترتيب الموت. الصنف الثالث من الورثة لا تقرأ ما بين المعقوفين لا تقرأ، لا تقرأ العناوين هذه. رحم وهو قريب ليس بذي سهم ولا عصبة، ولا يرث مع ذي سهم ولا عصبة سوى أحد الزوجين لعدم الرد عليهم. وترتيبهم كترتيب العصبات، والترجيح بقرب الدرجة ثم بكون الأصل وارثا. وعند اختلاف جهة القرابة فلقرابة الأب ضعف قرابة الأم، وإن اتفق الأصول فالقسمة على الأبدان، وإلا فالعدد منهم والوصف من بطن اختلف. والفروض نصف وربع وثمن وثلثان وثلث وسدس، ومخارجها 2 للنصف 2 للنصف وأربعة وثمانية وثلاثة وستة لسميها، 12 و24 بالاختلاط، وتعود بزيادة، ف6 إلى 10 وترا وشفعا، و12 إلى 17 وترا، و24 إلى 27. وإن انكسر حظ فريق ضرب وفق العدد في الفريضة إن وافق، وإلا فالعدد في الفريضة فالمبلغ مخرج، وإن تعدد الكسر وتماثل ضرب واحد وإن تدخل فالأكثر، وإن توافق فالوفق، وإلا فالعدد في جميع العدد الثاني ثم ما بلغ في الثالث ثم ما بلغ في الرابع، كزوجتين جدات، ثم المبلغ في الفريضة وعونها. وما فضل يرد على ذوي الفروض بقدر فروضهم إلا على الزوجين، فإن كان من يرد عليه جنسا واحدا فالمسألة من رؤوسهم كبنتين أو أختين، وإلا فمن سهامهم، فمن 2 لو سدسان، و3 لو ثلث وسدس،
نصف وسدسان أو نصف وثلث. ولو مع الأول من لا يرد عليه أعط فرضه من أقل مخارجه، ثم اقسم الباقي على من يرد عليه كزوج وثلاث بنات. وإن لم يستقم فإن وافق رؤوسهم كزوج وست بنات فاضرب وفق رؤوسهم في مخرج فرض من لا يرد عليه، وإلا فاضرب كل عدد رؤوسهم في مخرج فرض من لا يرد عليه كزوج وخمس بنات. ولو مع الثاني من لا يرد عليه فاقسم ما بقي من مخرج فرض من لا يرد عليه على مسألة من يرد عليه كزوجة وأربع جدات وست أخوات لأم. وإن لم يستقم فاضرب سهام من يرد عليه في مخرج فرض من لا يرد عليه كأربع زوجات وتسع بنات وست جدات. ثم اضرب سهام من لا يرد عليه في مسألة من يرد عليه وسهام من يرد عليه فيما بقي من مخرج فرض ومن لا يرد عليه. وإن انكسر فصحح كما مر. وإن مات البعض قبل القسمة فصحح مسألة الميت الأول واعط سهام كل وارث، ثم صحح مسألة الميت الثاني وانظر بين ما في يده من التصحيح الأول وبين التصحيح الثاني ثلاثة أحوال. فإن استقام ما في يده من التصحيح الأول على التصحيح الثاني فلا ضرب وصحة من تصحيح الميت الأول. وإن لم يستقم فإن كان بينهما موافقة فاضرب وفق التصحيح الثاني في كل التصحيح الأول. وإن كان بينهما مبينة فاضرب كل التصحيح الثاني في التصحيح الأول. فالمبلغ مخرج المسألتين. واضرب سهام ورثة الميت الأول في التصحيح الثاني أو في وفقه، وسهام ورثة الميت الثاني في نصيب الميت الثاني أو في وفقه. ويعرف حظ كل فريق من التصحيح بضرب مال كل من أصل المسألة فيما ضربته في أصل المسألة، وحظ كل فرد بنسبة سهام كل فريق من أصل المسألة إلى عدد رؤوسهم مفردا ثم يعطى بمثل تلك النسبة من المطلوب لكل فرد. وإن أردت قسمة التركة بين الورثة والغرماء فاضرب سهام كل وارث من التصحيح في كل التركة ثم اقسم المبلغ على التصحيح. ومن صالح على الورثة على شيء فاجعله كأن لم يكن، واقسم ما بقي على سهام من بقي، والله أعلم بالصواب وإليه المرجع والمآب. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد من مضى ومن هو آت، وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والكرامات. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. الله جزاكم خيرا. الحمد لله الذي أعاننا على إتمام هذين المختصرين، وأسأل الله جل وعلا أن يوفقنا لإتمام المتنين الباقيين في قابل الأيام بإذن الله عز وجل. لم نستطع التقدير كما ينبغي، فلذلك سنؤجل كما قلت لكم المتنين الباقيين إلى وقت يعلن فيه، وسيصلكم إن شاء الله الإعلان كسابقه.